حي الله ابو فارس. الله يحييك. والله اليوم عيد. الله يسعدك. جيتك انها عيد. الله يحييك. هذا لبن. هذا لبن. وش اللي فيه ذا؟ طبعا الموجود على السفرة هذا كله اكل جنوبي. طيب هذا لبن بقر مع الريحان. اها. إيه؟ وهذا السليق الطائفي. السلام. وهذا نسميه معرق، احنا حاطينه مكس مع مغش. وهذا الخبز. ما شاء الله. هذه الدغابيس، هذه أكلة مشهورة فيها غامد. ما شاء الله. وهذه العريكة طال عمرك مع السمن. لا إله إلا الله. وهذه العصيدة مع لحم. طبعا هذه أكلة مشهورة فيها زهران. هذه المشغوثة من بني شهر. هذه لحوح يسمونها. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. يا هلا. هذا مرق مع العصيدة. طبعا ابو فارس ترى الوضع فيه تنقل مثل العيد. يعني نجلس شوي هنا وشوي هناك. الان هنا بعد 10 دقائق بنشوفك هناك. ضروري والله. ضروري. ما شاء الله ما شاء الله. ابو فارس لا تطول هنا. اوريك كيف تؤكل العصيده الجنوبيه. اصبر. ايوه. كذا. وطبعا 3 أصابع أو 4 هي اللي تشتغل. اصبر يا ابن الحلال والله. طبعا هذه عشان تمنع الالتصاق بس. ايوه. شوف كيف صار. ما شاء الله. ايوه. وبعدين يا طويل العمر والسلامه تسوي كذا. I like it. سوي لنا واحد كبير ترى.